والله غير جيتيني على غفلة، سمحي لي يا خيتي، لقيتي الدار مروبله. هي من ناحية راهي مروبله، راهي مروبله بزاف كاع. بصح قولي لي بنتك علاه ما تعاونكش؟ على بالك عندها الباك السنة مسكينه، كاع ماش تقعد والو والو. شوفي تجي من lycée تحط cartable ها، تعاود ترفد دوزان، تروح تقرا les cours غير 11 تاع الليل باه ترجع. وعلاه اللي يقرا ما يخرب؟ كنت نقول لك عايشه ما تقلشيهاش، دوك تطلع لك فوق راسك. هاي طلعت، هبطيها تشوفي، هبطيها ورانيك تهبطيها. روحي شوفي انا يا كريمة هبطي النهار الاول اللي زادت فيه قلت لها انا ما نخدمكش، تخدمي روحك، انا خدمت تما وانت خدميني، انا جبتك ما تخدميني هكا. هاي تقرا وتنشف وتصيع وتغسل الماعن وتطيب وتجي هي الاولى في الكون كاع. فهمتي ولا ما فهمتيش؟ ايه عندك الصح. بابا راهي لهنا، كيف راكي؟ ان شاء الله راكي بخير. لا باس الحمد لله. الحمد لله الحمد لله. ماما ça y est وجدت روحي نروح نقرا les cours. بسلامه يا بنتي بسلامه، روحي روحي روحي. انا خيتك عايشه، شي ذا التربية اللي ربيتيها، وعلاك مخليه شعرها دارت له كيما هكاك؟ علاه قولي لي على قصيتي ولا هكاك؟ عارفين من stress تاع الباك شعرها راه يطيح كامل، اما لا قبضتها قصيته لها carré ودرت لها شوية زيت بالك يخلف لها ان شاء الله. ما تزيديش طوش شعر الطفلة عايشه، ديري له القرضون وديري له شوية زيت زيتون كيما كنا بكري، يخرج يرتاح وحده. وذاك الفيزو اللي لابساتو اليوم كي تجي نحيه ما زادش تلبسو، الناس كيشوفوها برا شي يقولوا؟ واه قولي لي شي يقولوا؟ يقولوا ماش تاع دار، هاو مصوطره وما تقراش وما تتزوجش. والله غير تقعد لك باباصه عايشه، هاني نقولها لك وما نعاودهاش.